بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل. وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. أحسنت ما شاء الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما شاء الله.
أنت في القرآن يا شيخ. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. سبحان الله. الذين يبلغون الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. الذين
तकबीर आके जवाब दो नाराए तकबीर नाराए रिसालत जश्न ईद मिलादुन नबी سبحان الله سبحان الله أحسنت سبحان الله سبحان الله الذين يبلغون رسالات الله ما شاء الله ما شاء الله اللهم زد فقير ما شاء الله ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول ما شاء الله ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول